أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا سامع يا مجيب يا الله يا عزيز يا رب. لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه المصير. يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد وأن تغفر لي وترحمني وأتوب إلي وأن تقضي حاجتي وتكفي مهماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا
على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأعترف بذنوبي فاغفر لي ذنوبي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. وأعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم أنت المريد بحقي، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم أنت العليم بحقي، والله بكل شيء عليم. اللهم أنت القدير بحقي، والله على كل شيء قدير. اللهم أنت الحي بحقي، لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بكراماتك أستغيث. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم يا مسخر السماوات السبع والأرضين السبع ومن فيهن ومن عليهن، سخر لي كل شيء من عبادك مما في برك وبحرك يا رب العالمين، حتى لا يكون في الكون شيء متحرك أو ساكن أو صامت أو ناطق أو ظاهر أو باطن إلا سخرته لي، ويكون طوع أمري
ببركة اسمك اللطيف المكنون. يا الله يا حي يا قيوم، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إلهي جودك دلني عليك وإحسانك، قربني إليك أشكو إليك ما لا يخفى عليك، وأسألك ما لا يعسر عليك، إذ علمك بحالي يغنني عن سؤالي، يا مفرجا عن كل مكروب كربة، ومنجيه وفرج عيني كربي وما أنا فيه، يا من ليس بغائب فانتظره ولا بنائم فأوقظه ولا بغافل فأنبهه ولا بناس فأذكره ولا بعاجز فأمهله، يا عالما بالجملة وغنيا عن التفصيل، ويا سامعا للقال والقيل، كفى علمك عن المقال والقطع الرجاء إلا منك، يا متعالي وخابت الآمال إلا فيك، يا ذا الجلال واستدت الطرق إلا إليك، يا مفصال يا الله، يا سميع يا قريب يا بصير يا مجيب، اغفر لي وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين، ويسر لي رزقي وسخر لي جميع خلقك، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا لطيف كما لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، ألطف بي في قضائك وقدرك الذي قدرته علي، وفرج عني ما أتى فيه. إلهي من أقصد وأنت المقصود، ومن الذي يعطي وأنت الرب الكريم المعبود. رب حقيق على ألا أتوكل إلا عليك، ولازم لي ألا ألتجئ إلا إليك، يا من عليه يتوكل المتوكلون، يا من عليه يلجأ الخائفون، يا من بكرمه وجميع عوائده يتعلق
الراجعون يا من بسلطان قهره وعظيم رحمته يستغيث المضطرون. يا لطيف ما أسرعك لتفريج الكرب في أوقات الشدائد. ألطف بي في قضائك وقدرك الذي قدرته علي بحولك وقوتك وفضلك وكرمك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله